मैं कारी ज़ाहिद ऑनलाइन कुरान टीचर आपसे मुखातिब हूँ। अस्सलामु अलैकुम। इस वीडियो में आप सीखेंगे सूरतुन नबा। मैं सूरतुन नबा की हर आयत को 5 मरतबा दोहरा कर पढ़ूँगा। इस तरह आप अपनी अदायगी भी दुरुस्त कर सकते हैं और अपना मतलूबा सबक भी बआसानी याद कर सकते हैं। तो फिर सुने, देखें और सीखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा यतसाअलून अम्मा यतसाअलून अम्मा यतसाअलून अम्मा यतसाअलून अम्मा यतसाअलून अनिन नबइल अज़ीम अनिन नबइल अज़ीम عن النبأ العظيم عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون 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 كلا سيعلمون كلا سيعلمون كلا سيعلمون كلا سيعلمون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا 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 وبنينا فوقكم سبعا شدادا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا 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 وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا وأنزلنا من المعصرات ماء
ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا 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 وجنات ألفافا وجنات ألفافا وجنات ألفافا وجنات ألفافا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا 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 يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا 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 وفتحت السماء فكانت أبوابا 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 وسيرت الجبال فكانت سرابا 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 إن جهنم كانت مرصادا إن جهنم كانت مرصادا إن جهنم كانت مرصادا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا للطاغين مآبا للطاغين مآبا للطاغين مآبا للطاغين مآبا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا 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 لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا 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 إلا حميما وغساقا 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 جزاء وفاقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا إنهم كانوا لا يرجون حسابا
إنهم كانوا لا يرجون حسابا إنهم كانوا لا يرجون حسابا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا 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 وكل شيء أحصيناه كتابا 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 فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا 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 إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا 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 جزاء من ربك عطاء حسابا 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 رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. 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 يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.